السلام عليكم، مرحبا بكم العشاق زيت التقليدي الاصيل اينما كنتم، داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنبارطاجي معكم مجموعة ديال الاشكال ديال الخرقة السيسيه. طبعا والاخوة اللي كنوعدهم دائما باش اننا نقدم لهم شي حاجة راقية في المستوى وقليله في السوق او لا ما كايناش كاع نهائيا، لان خدمنا السيسيه بالالوان، هذا يعني حصري عندنا. والاخوة اللي كنوعدهم بهذه المسائل هذه اليوم ان شاء الله اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الرقم ديالنا 06 52 15 38 64. اللي عجبو شي شكل يسكريني، لان راه كاينه الحاجة ما مناش جوج تقريبا، راه كاينه شي حاجة اللي هي قليله وصعيبه بزاف وكيمحلونا في الخدمة، لان كاين شي وحدين اللي كنريسكيو فيهم. نبداو بهذا السلهام هذا اللي هو كحل. الاخوة اللي كيسولوني على السلهام كحل، هذا سلهام تقدر دير منه جلابه، تقدر دير منه سلهام، لان راه فيه 3 متر والزيادة في العبار، يعني راه يخرج لك سلهام سدا في سدا كحل غليظ. هذا غليظ كما كتشوفوا ما كيبينش نهائيا. وبالمناسبة هذه راه الخدمة ديال اليد، هذه خدمة ديال اليد. الاخوة اللي كيبغيو هذا الشيء هذا، ملي كنقولوا اليد راه المنسج، راه ماشي راه كاين اللي كيشوف الثمن مثلا كيلقى الفرق ديال الثمن واحد 800 ولا 1000 درهم زايدة، كيسحب واش داكشي ديال وزان ولا فاس. عندنا هذه رقيقه كما كتشوفوا مخدومة بهذا الخديد هذا، وفيها باندا ديال السدا، هذه باندا ديال السدا، وهذه باندا ديال الصبرة اللي فيها هذا الخضر. هذه خفيفة غنديرها تلبسها في الصيف وتلبسها دابا ودير فوقها شي سلام. اللي بغاها ها هي disponible حاليا موجودة. عندنا ثاني كذلك هذه الباندا، باندا هذه بيضاء، شوف ما شاء الله الخدمة ديالها كيفاش دايرة راقية. باندا ديال السدا، السدا راه لون الصوف اللي فيها، وباندا ديال الصبرة بيضاء. هادو راه كيكونوا شوية رخاص في الثمن، رخاص في الثمن اللي كنحسبوا راه ديال الجملة، على مقارنة مع الجلابه البزيويه. الجلابه البزيويه عندنا بالاشكال ديالها كاملين والالوان. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. كاينه هذه بهذا ال marron هذا، وفيها هذه الباندا هذه ديال هذا البيض هذا كما كتشوفوا، كتسمى زواق شريف الظريف، زواقه فيها زوينة واللوين فيها حتى هو زوين. اللي بغاة disponible. وهذه راه سولني عليها بزاف ديال الاخوان، ها هي دخلات فيها الرقيقة وفيها الغليظة بهذا الشيبي، فيها باندا ديال البيض وفيها باندا المهمة ديال الصبرة شيبيه ورقيقه. رقيقه هذه راه تلبسها في الصيف، هادو رقاقات. الاخوان اللي بغاو شي حاجة فيها تواصلوا معنا. هذه الخضر يا سلام، فيها الخضر وداخله فيها المهمة ديال الصبرة، وفيها الرجيلات ديال البيض الداخل ديال الصبرة كذلك. وهذه باندا ديال السدا، والوزن ديالها راه خفيف ولكن زوينة راقية عملية. الاخوان اللي كيبغيو يبدلوا شي حاجة للبزيوي او لا كيبغيو يعطيو les cadeaux، كاينه هذه بال gris فيها باندا حتى هي ديال كما كتشوف باندا ديال ال gris ديال الصبرة، واللوحه ديال السدا. هذه كتسمى لوحة. كنصحوا بعض المعلومات الاخوان اللي غير كيشريو وكيبيعوا ما عارفينش شنو كيديروا كاع. وكاينه الزويقه هذه يا سلام، هذه غنحسبوها بحالها بحال الاخرين في الثمن، واخا طاحت علينا شوية غالية. فيها حتى هي هاد الزواقه هذه بالصبره، فيها الرجيلات ديال هاد الشيبي هذا، وفيها هاد الموف، وفيها هاد الباندا ديال السدا بيض. اللي كنقولوا بيض في السيسي هو لون ديال الصوف، طبعا ما كيكونش مكبريت. عندنا ثاني هاد البيضة هذه، الابيض راه عندنا في البزيوي وعندنا في السيسي، يعني هذه سيسيه بيضاء. اللي بغاها هذه راه ناقصه في الثمن على البزيوي. البزيويه حاجة هماويه ما غاتذكرش، ما غاديش نقارنها نهائيا مع هذه، لا مجال مقارنة. ولكن الاخوان اللي كيبغيو شي حاجة عملية كيبغيو يبدلوا بها، كاينه هاد الخريقه هذه حتى هي راه رقيقه، تلبس في جميع المناسبات. والاستاذ عمر خدمنا ليه الصفراء، الصفر في الصفر كما وعدناه، كاين في اوروبا، نصيفطوها لك لمدينة وجده ان شاء الله. ها هي كاينه هذه راه بلديه صوفه 100% كما كتشوفوا، حاجة ناضيه هماويه راقية، بالصحة والراحة. وهذه كاينه بحالها حتى هي بلديه والصفر، وهذه خفيفة شوية على الاخرى. اللي بغاها هي disponible، عندنا منها وحده ما عندناش منها جوج، وهادو راه صعاب ما كنخدموهمش ديما. هذه اللي سولونا عليها الاخوان الحبة القريصه في اللون الصفر ولا مسكي شوية، هذا اللون هذا صفر foncé. هذه كاينه حاليا موجودة، عندنا منها هذه وهذه اللي غادي نبارطاجي معكم. هذه كتسمى حبه قريصه، هذه راه عملية يعني كندوزوها ديما. بالنسبة لهذه حتى هي بحالها، يعني عندنا جوجات من هذا الشكل هذا. اللي بغا الوزن ديالها كيكون خفيف وعملية وزوينه وربيعيه، غادي تلبس في الربيع في جميع المناسبات ديالك ما تقدر تلبسها. كاينه بالابيض ولكن هذه خفيفة شوية، بالابيض مكبرت مخيرة. هذه الناس اللي كيسولوني عليها، هذه خدمناها الاستاذ رام الله من مدينة مراكش. ها هي الاستاذ قلت لكم partager الجلابه ديالك او الخرقة، غادي نفصلوا منها جوج جلال صغار ديال الابناء ديالو. والاستاذ رام الله مريض، دعاو معاه بالشفاء ان شاء الله، الله يشافيه ويعافيه ويشافي جميع المسلمين. كاينه هذه الزرقاء حتى هي قريصه ما شاء الله، الخدمة ديالها اللهم بارك. اللي بغى شي شكيل غير يبارطاجيه ونصيفطوه ليه، اللي بغى نخيطوه ليه تكلفوا ليه بالخياطه يصيفط لنا العبار ديالو نخيطوه. كاينه هذه كذلك مشرطه بخضر، باندا ديال الحبة، هذه ما فيهاش داك السدال الداخل، فيها الحبة ماشي بحال دوك الرقاقات، هذه راه ربيعيه غليظة شوية. كاينه هذه بالكحل بحال هذيك اللي كتشوفوني لابس لا شحال واحد، هذه راه خدمنا منها بزاف الاخوان، غنبارطاجيهم معكم جداد ان شاء الله. بالكحل كاينه بال gris كما كتشوفوا اللوحة ديال الحبة والميمه ديال ال gris، هذه حتى هي حاليا صفراء. الابيض بالحبه، كاينه الميمه ديال الصبرة وكاينه الباندا ديال الحبة، عكس الاخرين فيهم الميمه ديال الصبرة والباندا ديال السدا اللي هما رقاق. والاخوة اللي سولوني على السدا، في السدا غليظ ابيض ثقيل، هذا ثقيل، هذا ثقيل وازن، اللي بغاة على حساب البرد. سولوني عليه الاخوان بزاف، كيقول لي حلو، كيكون شوية ديال الوقت قليل، غادي نفتحوه دابا في هذا الفيديو دوزو، لان كيبغيو يشوفوا السمك ديالو قداش، راه ما كيبينش كما كتشوفوا، هذا راه ديال البرد وفيه العبار حتى هو وافي، يعني تقدر ديروا هذا سلام اللي بغا سلام، اللي بغا يديرو جلابه. كاينه هذه خدمنا منها الاستاذ علي من مدينة فقيه بن صالح، كنا دوزنا في واحد الفيديو. يا سلام، شو الحبة ديالها كيفاش دايرة، شو الخدمة ديالها، فيها هاد الباندا هادي ديال الصبرة، فيها الرجيلات ديال الصبرة من الداخل، خدمة فيها راه نقية اللي بغاها موجودة. وهذه خدمنا منها بحالها مؤخرا الاستاذ محمد من مدينة مراكش، جلابه نبارطاجيو معكم غدا ان شاء الله تشوفوها، فيها الباندا ديال الحبة والميمه ديال هاد المسكين هذا، خدمة نقية في هاد الخريقات هادي. اللي بغى شي حاجة غير يبارطاجيها لينا في الواتساب وحنا معاه. كاينه هاد الباندا هادي ديال هذا السدا وباندا ديال الحبة، كتسمى باندا او زواق جوهره. كاينه في الاخير هاد النمريه بالكحل والابيض، حتى هي الحبة عندها يا سلام، مع فيها الميمه ديال الكحل، حتى هي disponible. وهادي راه خدمنا منها بزاف وسولونا عليها الاخوان، اللي بغاها نحن راه الاشارة ديال الجميع. بالنسبة للتوصيل راه كنديرو الى جميع مدن المغرب وخارج المغرب، اللي بغى شي حاجة ما عليه يتواصل معنا. الرقم ديالنا 06 52 15 38 64. نحن راه الاشارة ديال جميع الموقع ديالنا بزو اقليم ازيلال اللي كيبعد على بني 170 كيلومتر اتجاه مراكش. الناس اللي كيبغيو يجيو عندنا من مراكش 144. ان شاء الله تلقى راسك في دار جلابه بزاوية بزو. مرحبا بكم والسلام عليكم.